السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شباب. اليوم إن شاء الله عندنا حلقة جديدة وشغل جديد عقب ما نزلنا الماكينة انتم شايفين. فاليوم راح نبلش فيها، بس أمانة أنا واحد ما راح أفك كل الماكينة، راح أعتمد على قطعة، يعني أفك قطعة واشتغل قطعة لين عقب ما أجهز الأغراض كلها وأنظف كل الأغراض أرد أجمع الماكينة كامل. فاليوم بس أنا عندي راح أشتغل على الثلاجة واللي يسمونها انتك مانيفولد. فاليوم عندي أنا راح أفك الثلاجة وأفلشها وأنظفها وأجهزها، عقبها أنتقل حق القطعة الجاية وهي رؤوس الماكينة. فأنا ما راح أفك الماكينة كامل ولا راح أفلش الماكينة كامل حاليا، فراح أطلع إياها قطعة، أخلص من القطعة الأولى أرجع أروح على القطعة الثانية. أنا شايف إن كذي أفضل، لأن أوريدي أنا ماني مستعيل على الشغل، وعلى قولتهم حبة وأيام ساعة وايد يعني. فاليوم إن شاء الله أنا راح أبلش الحين، وأنا طبعا مجهز كيس حق البراغي، أنا راح أعتمد على كل براغي راح تكون في مكانها يعني. فالبراغي اللي خاصة في الثلاجة راح تكون في كيس خاص فيهم، واللي خاصة الروس راح يكون خاص، كل قطعة راح يكون براغيها معزولة عن هذا. يساعدني ليش؟ لأني ما أضيع بالبراغي. فالحين أنا إن شاء الله أول شيء خلينا نفك اللي هو الحلج أو اللي نقال تورث بودي، كل واحد على حسب تسميته. احنا بالكويت نسميه حلج، وهذا نسميه احنا ثلاجة، وفي ناس تسميه الانتك مانيفولد ويسمونه الانتك مانيفولد. وعاد والله الخليج انا ما ادري شو اسمه بالضبط يعني، فاسمحوا لي اللي كل واحد اللي عارف اسمه يقول لي بلغنا. فاحنا نقول ان شاء الله احنا اول شيء خلينا نفك الثلاجة، قصدي الحلج. وأمانة يعني هذا الحلقة أوريدي أنا كنت مصلحة من قبل وما عليه شغل، ما راح أفكر إني أفك فلشة أو أعيد تصليحها مرة ثانية، لأن أوريدي أنا مسويه من قبل وجاهز يعني مجدد يعني بمعنى. الحمد لله شلنا الثلاجة. هذا الجازيتات شوف شنو في داخل زين. والله فيها وسخ فيها، يبيلها تنظيف. يبيلها تنظيف فلاشنج. الحين خلينا نشيل هذا الثلاجة ونبدي ننظفها من الداخل، نشيلها الكربون ونحاول نغسلها ونلمعها ونجهزها ان شاء الله حق الشغل الجاي. سؤال الحين كنا في مشروع تصبغها غير لونها والله قاعد افكر اصبغها احمر ما اصبغها احمر،
يمكن بس قاعد اشوف الافضل يعني، صح. هل اخليها نيكل ولا اخليها احمر؟ انا اكون صريح، طالما الكفر مال الكورفت في شعار بالاحمر، إيه. لما نسويها احمر راح يطلع احلى. وسياره بيضة والله ما ادري بس خلنا نقترح. خلينا نشوف يا نصبغها احمر يا نلمعها نيكل نسويها كروم. حلو. زين، مع العلم ان الحين حاليا المحلات كلها مسكره، صح. وبشوف يعني انا عندي اغراض مع التلميع نيكل اضبطت كان بها، ونشوفها حلوه مو حلوه نصبغها احمر. بعد هذا الحين بلش فيه اليوم. إيه، حتى الصبغ. هذا اليوم شغلي بس هذا اليوم. انا راح افكه وافلشه واغسله ونطبه، احاول اشيل الزيوت هذه واحاول اسوي له بوليش صنفره، شنو اقدر اسوي. بس المهم خلينا نشوف الحين، خلينا نشوف شكله. اقتراحات بين راعي بيئة وكورفت. والله الله شنو سؤالك؟ انا عندي يعني شيء احسن ان تخلونه على اللون الاصلي، وايد احسن، يكون وايد لونه كروم؟ يكون كروم؟ ايه احنا نشوف اقتراح هذا. اي راعي بيئة وكورفت الحين راح يصير فايت الحين بيننا. من يغلب راعي بي ام، خلينا نشوف مين راعي الكون. بنشوف من يغلب. بس انا عندي مشكله ترى صراحه يعني، هذا الهوز مو موجود، فماني عارف وين احصله. يعني القص ما راح ينفع، تفصال ما ينفع. ما راح ينفع، ونفس الوقت الحين حاليا ما يمدي اطلب لان كل شيء مسكر وما كل شيء مسكر، ولا بطلبه يبي له وقت. صحيح. طبعا هذا مال البلف الزيت مجيم والهوز مكسور اصلا يعني، شوف مقطوع هنا. فحتى البلف هذا يا اشوف النطفه او اشوفها طريقه. شوف الهوز مشكله، هذه مشكلتنا الحين مع الهوز هذا. لا حل ان شاء الله يلا الحين نبلش وياكم تنظيف. راح نفك الفلتر هذا، ونفس الوقت راح نشيل الربل لتنظيف الربل، ورش سبريهات وننظف ونحاول نغسله، وخلونا نشتغل الحين. شوفوا الحين قاعد نفك الثلاجة من داخل، في فتحات التهوية هذه كلها أكثرها مسكرة. نفضل إن نفك هذه البراغي. شوف هني ايش كثر كمية وسخ، هذا مستحيل ينظف إذا ما نفك. يعني كذي الثلاجة لازم تاخذ حاصلها وقتها. فاحنا نشوف لنا طريقة. هذا هني زين نظيف. شوف كمية الكربون، شوف ايش قاعد تطلع ايش كثر. يعني قاعد نفرك على فرشة سيم هذه بعد. هذا تقريبا مرتين تطلع كمية مهولة من الكربون. هذا كله داخل السيارة، داخل الماكينة. احنا نحاول ننظف كثر ما نقدر. شوفوا الحين ما شاء الله نظف الثلاجة، نظفت والانتيك من كل الكربون، ردت تقريبا جديدة. وهذا اللي نبيه، لأن كانت قبل شوي انتم اتوقع شفتوه كان اسود، وكمية الكربون كانت فيه تقريبا مهولة، وفي شغلات فتحات دي ما التهوية كانت مسكرة من الكربون، فبطلت الحين كل الفتحات هذه. زين وما شاء الله شوفوا كل هذا تنظف 100%. بس طبعا الحين بقى عندنا شغلة القرار، يا انا نصبغ الانتيك هذا من برا، او ان اللمعة نسوي نيكل. قبل هذا كله نبي ننظف البراغي اساس نركبهم مكانه. وطبعا هذول ما يتركبون دايركت، لازم ينحط لهم معجون او يسمونه لوك تايت.
احنا الحين خلصنا من الثلاجة ونظفناها وشلنا الكربون اللي داخلها، نظفناها 100%، ونظفناها من برا عن الزيوت عن كل شيء. احنا فكرنا نصبغها ابيض، قصدي استغفر الله احمر، او نخليها نيكل. فالحين المشكلة جينا موضوع النيكل، طلع عندنا مشكلة في الحظر والشركات كلها مسكرة، فصار صعب علينا نوديه نسوي نيكل او نشتري المواد مالت التنكيل. وبعدين شفنا اللون الاحمر، صراحة انا ما يازلي، ما عجبني اللون الاحمر، فقررت ان شاء الله اسوي لون فضي معدني تقريبا، يعطي شكل خلينا نقول قريبة من شكل وكالة، وهم يعطي نظافة. فالحين ان شاء الله الحين نبي نجهز شغلنا على اساس نبدي الرشه، ونشوف ان شاء الله الشغل وياكم على الصبح. احنا الحين خلصنا، قاعدين نجمع الحين مرة ثانية، زين نبرد كل شيء مكانه علشان نجهزه عشان ننتقل للمرحلة الثانية. بس خلينا نركب الحين اغراضنا كله. طبعا هذا لازم نحط له شوية معجون، لأن مو حلو ان عقب شغلك هذا كله يسحب هواء، لأن هذا هني تحته كله بريشر مال الثلاجة. قاعد اجهز الحين الهوزنج مال البخاخات، قاعدة البخاخات انظفها. وصراحة انا ماني مضطر انظف بخاخات، لاني اوريدي كنت منظفهم ومبدل لهم فلاتر وربل ومجهزهم. وترى معلومة لكم، ترى صباب البخاخات هذه النوعية ترى لها قطع غيار اساس تصلحها، يعني تقدر تفكها تفلش تطلع في داخل فلتر تبدله ويرجع. ساعات ما تضطر انك تبدل بخاخ كامل، بس اذا حصلت القطع غيار مالته في الفلتر الداخلي مالها تبدله وتنظفها سوى تنظيفات امورها طيبة يعني. وانا مانع ناس اللي سويت هذا قبل، فما محتاج الحين انظفهم مرة ثانية، لان ما صار لهم فترة يعني. بس انا قاعد اجهزهم، ماني مضطر مرة ثانية اصلحهم وافككهم ونظفهم، لانه اوريدي يعني جاهزين لهم، يعني مو محتاجين اي شيء. انا بوريكم شغله، هذه انا اعتقد انها غباء من الميكانيكيه اللي يصرفون الامور.
يوم فكينا الثلاجة لقينا فتحة اللي هي مات تلوث، كربون التلوث مسكرة لاغينها. هذه واحدة، وفوق الفي فورس هني كنت لاقي أول واحدة مسكرينها حديد وحاطين في فورس ديكور عليها، فاضطريت أشيلها ما أدري وين راحت. زين، ونفس الوقت أنا راح أبطل هذه خليها مفتوحة، راح يرجع كل شيء نفس ما كان الوكالة، نفس ما كانت. يعني دبة التلوث راح تشتغل، بايبات اللي يسحبوه بالمنيفول الإكزوز يدش على مرة ثانية على الثلاجة حق الهواء الراجع، هذا راح أرده نفس ما كان. راح التسكيرة هذه راح ألغيها، راح أرده نفس ما كان، راح يرجع يشتغل نفس الوكالة. أنا أول كنت أحس ريحة بنزين زايد والسيارة تقطع ساعات. زين، وفي عندي مشكلة يعني ما كنت عارفها يعني. فحين يوم فكينا لقينا يعني هذا اللي لاغينا. أنا متعارف السبب يعني ليش لاغينا، لأن السيارة أكيد كانت تدخن، والدخان الأسود كان يطلع من السيارة. عموما أي واحد عنده كورفت يدخن أسود مو معناته أن دبة التلوث أو الفيفورس خربان. شغلتها تكون شغلة كهرباء اللي هي النوك سنسر. النوك سنسر إذا اخترب تخلي السيارة تدخن دخان أسود كأنك راكب قطار. الحين أنا راح أرد هذا كله نفس مكان، شغل وكالة، راح أبطل التهوية، راح يصير تهوية موجودة، وطبعا نكمل شغلنا. الحين عندنا هالبلف هذا بلف الزيت اللي يصير على الثلاجة، يصير هذا مكانه. نبي نفحصه نشوفه إذا شغال ننظفه ورد نفس مكان. بس لكن إذا مو شغال مضطر ندور واحد جديد. وبعدين احنا الحين الوضع عندنا موضوع قطع غيار أنا عارف راح يدينا شوي، ما راح نحصل قطع غيار لين بعقب الحظر، قصدي عقب ما تنتهي الأزمة إن شاء الله على خير. بس عموما احنا الحين نبي نحاول نفحصه ونشوف، وإن شاء الله يطلع زين ما في شيء. طبعا فحصه سهل، البلف هذا يشتغل باتجاه واحد ما يشتغل باتجاهين. يعني الحين راح إن شاء الله نفك النظفة أول شيء، بعدين نشوف إذا الهواء بهالاتجاه هذا وما يرجع معنى هذا شغال. بس لا والله إذا كان الهواء يروح يمين وشمال معنى هذا البلف هني خربان. فأي بلف زيت زين طريقة فحصه نفس الطريقة، يعني الهواء يجي من صوب واحد، لأن أساسا لا رد الزيت ما يرجع مرة ثانية على الماكينة، بس باتجاه واحد يسحب ولا يرجع الهواء. احنا الحين خلصنا تنظيف البلف، بس باقي علينا نفحص البلف هذا عشان نتأكد إذا شغال ولا مو شغال. إذا شغال إحنا مضطرين نبدله لأن ما في شيء يعني يسوى إنك تبدله. بس لازم نتأكد إحنا البلف هذا يكون شغال ولا مو شغال. شلون نعرف إن البلف هذا شغال؟ سهلة عملية فحصه. لازم البلف هذا يعني اتجاه الهواء لازم يكون باتجاه واحد. يعني البلف هذا المفروض يعدي هواء بالطريقة هذه من الاتجاه هذا من صوب الفتحة هذه، لكن ما يقدر يعدي هواء من الفتحة هذه. يعني إذا نفخنا هني زين المفروض يطلع هواء، بس لكن نفخنا هني المفروض ما يرد الهواء عكس. معنى هذا إذا ما رجع معنا الهواء يعني هذا البلف شغال. بس لكن إذا عدى الهواء من يمين وشمال فبضطرين نبدل البلف هذا لأن ما منه فايدة. وبس راح نضطر ننطر طبعا لين ما تخلص الأزمة، لأن قطع غيار ما قطع غيار الحين حاليا مو موجود أي شيء. فنفحص البلف هذا وياكم ونشوف إذا شغال أوكي، مو شغال الله يعيننا إن شاء الله. فلازم ننفخ الحين بالحلج نفخ عادي ونشوف
اذا عدى الهواء هني اوكي، اذا ما عدى الهواء هني اوكي. نشوف فهني اوكي عدى هواء، الاتجاه هذا المفروض ما يعدي هواء، ما يعدي هواء، مع ان هذا البلف هذا سليم واحنا مضطرين نبدله، بس باقي نركبه على الثلاجة وبعدين نشوف شغلنا. عندي الهوز هذا اللي يركب الثلاجة هني من البلف إلى الانتيك، هذا صعب نحصله يعني، يمكن أتوقع العموم مرت عليها السالفة، إذا ما يطلبها من أمريكا ما راح يحصله يعني. أنا افتريت قبل بزمان أدور عليه، ما خليت مكان في الكويت وما حصلته في الإيباي. محاسن الصدف على قولتهم، رب ضارة النافعة. وأنا أدور بالأغراض عندي لقيت عندي الهوز هذا مال مستبيشي بجيرو، وهذا الرقم ماله. لقيت هوز زاوية من زوايا تقريبا نفس الهوز هذا، بس قصيت الجزء اللي ما بيه وركبته والحمد لله ضبط. فيعني ما راح أوقف على هوز وقصة، للهوز السيدة ما راح يركب. أنا حاولت أركب مرة هوز سيدة من التعكفة ينكسر هالصوب، فمن حاسن صدف إني حصلت عندي بالسكاريب الهوز هذا وركبناه، ونكمل معاكم الشغل. خلصنا الحين وياكم الثلاجة وجهزناها وقلفناها الحين على الوسخ لين طبعا نخلص الشغلات الثانية. بس ما قلت لكم أنا ما أدري متى راح أجمع الماكينة، يمكن أسبوع شهر الله أعلم. فالحين جهزنا الثلاجة هذه وقلفناها على الوسخ ونحطها نركنها ونبدأ مرة ثانية وياكم بشغلة جديدة، ونشوفكم على خير. السلام عليكم ورحمة الله.